السلام عليكم، انا طالبه من الطلبة ديال مغيله، كليه متعددة التخصصات. وحده من الطالبات اللي تعرضوا للمشكل ديال الاستاذ اللي وقعت فضيحة مؤخرا. كيفاش بدات القضيه؟ انه اعطاني نقطة اقصائيه في ال module ديالو العام اللي فات، ونقطة اقصائيه هذا العام عاوتاني. فاش تساءلت لقيت بزاف ديال الاخبار تتروج بانه السيد كي valider الناس بالتصاور، ومشيت. كيفاش بالتصاور؟ كيصيفطوا ليه بنات تصاور ديالهم عريانين، كيقول لهم صيفطوا لي تصاوركم الا بغيتوني ندخل لكم module ولا لا بغيتوني نزيدكم نقطه. ولا كيستغل هذه القضيه، كيعطي البنات نقط اقصائيه 4.5، 4، 3، باش يمشيو لعندو ويطلبوه ويقول لهم عطوني النقط وعطوني تصاوركم عريانين وانا غن valider لكم، او لا خرجوا معايا او لا شي حاجة بحال هكا. انا مشيت لعندو، سولت الناس اللي داروا طلب ديال اعاده التصحيح، حيت ماشي ديك هي النقطة ديالي، قالوا لي بانه ما عاودش معاهم التصحيح. مشيت لعندو، فاش بغيت ندخل درت تسجيل صوتي، دخلت قلت ليه السلام استاذ، قال لي اهلا جيتي. قلت ليه عافاك رانا خاصني واحد نص نقطه. قال لي ما عليها، اجي وزيد نص راه خاصك تخلصي. هاد التسجيل خرجت به من عنده، خرجت عند الطلبة قلتها لهم، شي طلبه اصدقاء ديالي قالوا لي عرفتي شنو غديري؟ غادي تتبعي حتى الاخر. مشيت في العشية وهضرت معاه في الحساب ديالو ديال الفيسبوك، وهضرت معاه وسيرته في الهضرة ديالو، كيقول لي صيفطي لي تصاور، صيفطي لي هادي، صيفطي لي، بلا ما نذكر الكلمات اللي كان تيقول. صيفط ليه، قلت ليه واش هذا هو الخلاص اللي كنتي كتقول لي؟ قال لي اه، وزيدي راه مازال ما كملتيش نص. من بعد ما انا هضرت مع هذيك الهضرة، الغد ليه في الصباح هضرت مع البنت الصديقة ديالي اللي كانت déjà دايرة به الشكايه، ومشيت انا وياها دفعنا هذاك الشيء للبوليس، دفعناه ليهم، سمعوا التسجيل الصوتي ديالو في المكتب ديالو، داروا طلب الوكيل الملك عطاهم الاذن باش انهم يمشيو يجيبوه. جابوه، بداو معاه التحقيق، لقاو عنده 600 محادثة مع 600 بنت. هادي شكون هاد الهضرة؟ شكون قالها لك فيها؟ قالها لنا البوليس. اللي كان بيحقق معكم؟ آه، اللي كانوا تيحققوا معنا. فاش قلبوا الحاسوب ديالو، قلبوا الهاتف ديالو، لقاو عنده 600 محادثة مع 600 بنت، تصاور وكلشي. وكاينين بنات اللي مازالين تيقراو معنا هذا العام، وكاينين بنات اللي شدوا الدبلومات ديالهم وخرجوا من la fac. شحال هو تيقرا هاد الاستاذ؟ هذا هو العام الرابع ولمده 3 سنين دابا هو تيدير هذا الشيء. صافي، فاش عيطوا عليه، فاش لقاو عنده ديك المحادثات، الصحافة كتعيط على العميد، تيقول لهم انا ما فراسي حتى شي حاجه. جا لعندنا الرئيس ديال الشعبة والمنسق ديال الشعبة اللي هما تي يتوسطوا باش انهم غاديين يديروا التنازل. وقبل صيفطوا لنا الطلبة ديالهم تيقولوا لنا بانه البوليس شادين الفلوس وراه ما غاديش يعقلوا عليكم، راه الملف كامل غادي يتطوى والسيد راه شكون قال لكم protégé. هاد الهضرة قالها لنا طالب تيقرا معانا، وهذا الطالب هو الذراع اليمين ديال الرئيس ديال الشعبه. بالمناسبه، الرئيس ديال الشعبة تيجي لهذا الاستاذ شي حاجه؟ هادشي اللي سمعنا، سمعنا بانه رئيس ديال الشعبة راه نسيب هذا السيد، وهو اللي جا عيطوا على الاب ديال البنت اللي دارت الشكاية في الاول. دابا تقريبا ثلاثة البنات اللي درتو؟ حنا ثلاثة البنات اللي البنت الاولى دارت الشكايه، وحنا جوجات درنا محضر في الشكاية ديال البنت اللي تقدمت بها، وكاينين اخرين شهود. وفاش مشينا la fac واحد النهار، نهار السبت، باش اننا غادي نمشيو نقراو، لقينا السيد الرئيس ديال الشعبة هاز معاه واحد البنت من البنات اللي دايرين الشكايه، وداونا كاملين. قال لك لا، ضروري خاصكم تنازلوا، راه غادي هادشي غيخرج لكم على مستقبلكم وهادشي راه غادي يضيعكم. حنا وبالاخص اننا مشينا لعند البوليس وقالوا لينا صافي ما تبقاوش جايين كل مره. البوليس ما بقاش يستقبلوكم؟ قال لنا البوليس ما تبقاوش كل مرة جايين هنايا لعندنا، صافي حنا خدمتنا تنديروها. صافي خرجنا من تما، تاكدنا، جانا الشك بانه ديك الهضرة اللي قال لنا الدري ديال راه البوليس راه شاد الفلوس راه غتكون صحيحه. هي فين خرجنا مشينا لقينا الرئيس ديال الشعبة هاز البنت في طوموبيلتو. صافي جينا باش غادي نديرو التنازل، تنازلنا ومشينا في حالنا. البنات بنات راهم متضررين دابا، لا من ناحية النقاط ديالهم لا من ناحية القراية ديالهم. الطلبة اخرين عاوتاني زيد عليها بانه وحده من البنات اللي كانت معاه كانت عندها المعدل ديال 11، وفجاة فاش مشات لعند المنسق ديال الشعبة وهضرات معاه وقالت ليه راهم عيطوا عليا البوليس وراهم استدعاوني، قال لها فاش تمشي للمحكمة نفي تماما بان هذا الشيء عنده علاقة بالنقاط. شو قال هذا؟ المنسق ديال الشعبة. فتزادتها ثلاثة النقاط مرة واحدة، من 11 في الدورة العادية ولا 14 في الدورة العاديه. هذا الشيء خروقات في النقاط زايدة على هذا الموضوع ديال الاستاذ. يعني ديك التنازلات بداو تيبانوا بان كاين من موراهم شي حاجه. آه، كاين ضغط. هذا الشيء من غير اننا سمعنا بانه بنت اتصل بها العميد وقال لها الا ما تنازلتيش راه عندك exclue هذا العام. انت دابا باش تطالبي؟ تنطالب بانه يتعاد التحقيق مع هذا السيد هذا، وإلا كنا حنا ظلمناه حنا ناخذ الجزاء ديالنا، وإلا كان هو اللي مظلوم راه غياخذ الجزاء ديالو. وما كاينش ما احسن من الهضرة ديال البوليس اللي تيقول لك راه 600 محادثة مع 600 بنت هذا السيد ولقاوها عنده، وهو اعترف وكان تيقول لهم لا، انا غير تنضحك مع هاد الناس.